من الكوت FM، استاذ نصير، انت هم حبيت؟ شلون ضحكه هاي؟ هذا السؤال واحد يسألوه هم حبيت يضحك، قرانا قبل. ماكو شاعر ما يحب يمكن. مو صحيح؟ ماكو. لا، اكو اني. انت؟ اقرا لك. زين. ما حد مسويها قبل. اي. رايد اذا اموت بشرط قبله لدمعاتك تهل وتقرا على روح الفاتحة. الله. وصيتك وما حالي لك. اي. لا ما حضرت انت بعجل تحضر نعود على اللطم لو على اصوات النايحه. الله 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 الله. ما حد مسويها قبل، رايد اذا اموت بشرط. اي. قبله لدمعاتك تهل وتقرا على روح الفاتحة. زين. وصيتك وما حالي لك. لو ما حضرت انت بعجل تحضر نعود على اللطم لو على اصوات النايحه. ادري. ميت ومنتظرك تجي. خوش. هيك انا صرت اتمنى يا المبتعد ما ادري ايش كثر هم بيك امل توصلنا. الله. يمكن ترد الروح لي شي سمعت بصوتك صرخ، ويمكن اشق انا شفن وترد لدمعات الفرح. يا سلام. بس لا اظن كنت بحلم والملك واقف مبتسم قال انت ميت وافتهم، هيهات ترجع للمحب والدنيا ومضة ورايحه. اي والله. فكر بعقلك وانتبه. اي. وانظر الحال جنازتك. زين. وذول الأحبة والأهل بس غربت الأرض النجف خلصت منهم عاستك. يا سلام يا سلام يا سلام. فكر بعقلك وانتبه وانظر الحال جنازتك. اي. وذول الأحبة والأهل بس غربت الأرض النجف خلصت منهم عاستك. كلش. عود انت متأمل بشر وبعدين لو جاك الكبر يعطف عليك بمأكلك ويناوشك عكاستك. لا انت متوهم ترى. صح. ولازم يمر بيك السرى، آخر طريقك مقبرة. رايد إذا موت بشرط قبله لدمعاتك تهل وتقرأ على روح الفاتحة. جزمي للدقايق ما يتانى عطش وبشوفك أروى. الله. جزمي للدقايق ما يتانى. جزمي للدقايق ما يتاني. ايه. عطش وبشوفك أروى ماي أتاني تجيني ما تجيني ميتاني، المهم بجناستي توقف علي. الله الله الله. سلامتك. الله. اي هذا الجواب الحلو.